اسعد الله مساءكم من جديد. قاعدين كده في الاستوديو انا والكابتن مدحت. ففي مايك اتسرق مننا واحنا قاعدين. انا شاكك في واحد بس يا كابتن مدحت. طب هو مين يا راجل؟ شاكك في واحد بس. شكله محى صباح. لا صحيح يا عم سلامك. طب سامح يا عم الحاج. لا ساعتك انا ما سرقتش حاجه الواد فلسطيني ساعتك هو اللي سرق الحاجات دي ما سرقش حاجه ساعتك. انت ساعتك انا انا ممكن اذبح اي ذبحه واجيب لي ميه. انت عارف ان انا الواد فلسطيني هو اللي بيسرق ساعتك. انا شاكك في واحد بس ساعتك. هو مين؟ شاكك في واحد بس الواد اللي اسمه ايه ده ساعتك؟ يوسف عيش. مش النظرية يا عمنا ان انا اجي اسرق مايك يا حلوة. يلا الحسن نازل مين الشفة. انا ممكن املى لكم الاستوديو ده كله مايكات. انا شاكك في واحد بس هو القرموط. النهاب يا قرمط معلش احنا بنتكلم يا تقول لي قرمط هيونح في ام المنطقة دي. قرمط ما بيسرقش اي مايكات يا عمنا. انا ممكن اونح في ام المنطقة دي واجيب لك مايك يعني ما تقولش قرمط هيسرق ام المايك. انا شاكك في واحد بس هو الواد اسمه ايه ده؟ عبد الله مشرف. انا والله العظيم يعني مش عارف الوليه مراتي حامل بلد 18 شهر. يعني الوليه حامل بلد 18 شهر اجي اسرق مايك ليه؟ يعني اسرق مايك لعيالي؟ يعني انا والله العظيم انا شاكك في واحد بس. شاكك في واحد بس هو اكيد اسمه ايه ده؟ الواد عمك شكشك. ازيك يا حبيبي؟ عامل ايه؟ انا ما سرقتش حاجة. انا والمصحف ما سرقت حاجة. انا شاكك في واحد بس هو يوسف بيه وهبي. يا للهم يا للعار، انا ما سرقتش حاجة. انا شاكك في واحد بس. شاكك في واحد بس هو اللي سرقه. كابتن ايمن الكاشف. شكرا جنرال الاعلامي الكابتن مدحت شلبي. بعد اذن الجميع انا ما سرقتش حاجه يا حبيبي. انا ممكن املى لك الاستوديو ده كله مايكات وكاميرات يا حبيبي. بصوا في كاميرا المراقبه تشوفوا مين اللي سرق. انا شاكك في واحد بس يا ترى هو مين؟ هو اللي ببالي ولا لا يا ترى؟ شاكك في واحد بس يا حبيبي. الست قطاطه. يا موقوس يا موقوس يا ابن الموقوسة. أنا ما سرقتش حاجة يا ولد. والنبي يا ابني الواد ده ما عنده دم. يلا ده سرقت البيت. والنبي الواد ما عنده دم. يا حبيبي يا ترى انت فين يا عوكل؟ أنا شاكك في واحد بس. أول حاجة حناوي. أول حاجة حناوي اللي سرقه. طبعا المتجف يا متوتر يا ابن الكلب يا واطي. أنا مستعد أملكم الاستوديو ده كله كاميرات دلوقتي يا ولاد الكلب يا واطي. طبعا المرتجف. ما طالما أنت مرتجف ومتوتر وواثق في نفسك إن أنا سرقت المايك ما جيتش سألتني أول واحد ليه يا ابن الكلب يا واطي. تفوق تربية وسخة. أنا شاكك في واحد بس. شاكك في واحد بس هو اللي بيسرق كل حاجة ابن الكلب الواطي ده ساعات. هو الواد الليمبي. نعم يا عم الحاج. من اللمب اكل ساعات كل ما حاجه بدات تقول اللمب اعمل حاجه انا ما سرقتش حاجه عملها. او كل حاجه بدات تقول اللمب انوس انا ما سرقتش حاجه بت ابدا انا اللي سرقت المايك اللي عندكم تعملوه بقى. انا اللي سرقت. أنا من الأول كنت شاكك فيك يا لمبي. بس يا بابا أقسم بالله العظيم يا لمبي ما رجعت المايك. الله انما ما تعرف تعمل حاجه. انا اللمب اللي بعلم على المنطقه واحد واحد كده كده نعلم عليه. بس يا بابا انا ممكن نموت اي حد هنا كده. بقول لك ايه يا لمبي؟ ما تقولش عمل حاجه. يا لمبي أقسم بالله العظيم ما رجعت المايك. أنت حر. هتعمل ايه يعني؟ الله العظيم اللي عدى الخط ده اللي موته. ابن بس كده.